www.djhaku.com بما كان رجعت زولك تاني وتاني المرشدين والله يزولونا فيكم تحلاوي في الحياة إلا وزرزارة جيت بقلبي ما تجيبش ورا الرمل فيها بحر السيطرة الرمل فيها بحر السيطرة صعب حد يقف وزاني في الميدان وصلوا لعربيكا طلقاتنا دي بتعمل مزيكا جرحى القلوب تمشي على الميه وعلى الحيط الشيط لينا بيسا وبرتيتا ولا داينا جيت الرجاله صم خرابي فوقناها عملنا جوه الدقيقه متاهه المرشدين قبضه وخرباها من جيتنا تبكي استقالة من جيتنا تبكي استقالة كان نصيبنا على اي قمه صرختنا عاليه تصحي الامه بنعدي من الحياه دي السنه قضيت عليها طلعوا العقاري كبسات عندنا متفاعله داخله الهجوم خسرنا لو اصواتها بتعلى نعمل عليها افخم تجارب نعمل عليها افخم تجارب سكاكيننا قطعة وضيوفنا متعة نشعر بمتعة في اي معارك طلقتنا طرش عاملينها فرشة قلبنا ورشة تعالى تعالى كفنك تجيب عمرك نسيبه حاضرين تجيبه قطعته جمالك عيوني خافت رحت عامتها افصامي نزتها في رقبتها البنت ناس اللي انا حبيتها راحتني غيري رجعتنا التانية البنت ناس اللي انا حبيتها راحت لغيري رجعتنا اتنينا سن ماكو على شفرة ناعمة ياللي انت متبطر عن ناعمة انسان مريض ويبقى قلبه بيعمى شام وقت وصيحة عليا شوف رزقي ولبسي وحالي جايب لي سيركي ليالي ليالي لما سهر قتله العالي كان لازم له يفوق شوية كان لازم له يفوق شوية احنا اتعاركنا في اي وساعة مجانين خربنا الدنيا ساحة يبقى انت تتكلم بالراحة يا تشوف مماتك وحياتنا احسننا شافوا على الارض عجايب احنا الحمال دفعنا ضرايب مساكيني كبت مني كدايب يعني انت فوق من حكاياتنا يعني انت فوق من حكاياتنا انا عقلي مافيا وعيشه عافيه والنية صافية الحلو يجيلي عوضت بقك هيضحكك شيطاني والظبط اعتزليلي يبقى اجتنبني مجنون عاجبني ربي حاسبني في غلطي وويلي سكينة فوق سكينة مسنونة فرقة كيسين جت لي الملعونة والله يزولونا بقيت بتمضي ماتش اعتزال عايش حرام وبياكل صح هرمولة لكن دامي صح يا فرقة ملعوب لها من تحت يمكن يصلحوا ام العيال يمكن يصلحوا ام العيال جوا السجون ماسكين الباب وبره معمول لينا حساب عشان معانا لعبة الالعاب كل البشر واخدانا الوش هموت هتلقى كتريفة مكان يرجع تزولك تاني وتاني العرض خاص والمتمكاني الدنيا مش هتقوم معلش الدنيا مش هتقوم معلش ضربت شوب مش انت كوب حضرت شوب مليته تقيلة شربت خمرة وعينيا حمرة في بنت سمرة عينيها جميلة عيني تلغيها وانده عليها حلوة ونشاعة كتها تقيلة اديتها بوسة بالليل في الشام وحبة حبة بقيت الكار لقيتني جوه حكاية بتحار قالوا لي سيبها وخد مصاريفها قلت النهاية يا دنيا معاك يا زميلي دي الشغلة دي ملاك انا لو جاي لك يمكن تاني مش هدهالك روح يا حبيبها مش هدهالك روح يا حبيبها هوبا بقى خربانة بزيادة هتجيلي هنا تنزل في عيادة ولو زعلت مفيش اطرادة كل البشر تنزل على الارض اللي قادر على حاجة يعملها دخلت هركبها تكملها قاتل اللي بيتعامل كل الحمال هتشد فرامل جايين علينا نسوان في ارامل اشق وشك لو هتكامل الارض دي بيتنا وعجرتنا اقصد ما تخلص على مقاربنا مساكين دي تطلع عفارتنا اللي بتطلع بعصا مقابل اللي بتطلع بعصا مقابل الخصم هنا دايما بنغيز قالوا استاذ وانتم تلاميذه اصحوا لنا ناس فرحت باريس الرمل مملكة العريق سالوك كوماندا في خيم مش عادي يخوف اي عادي الكوماندا بعلي زو زبادي يهدي الادارة يا مساكن ايكا ممكن تو زبادي ولا اي قبيلة يقدر يفور اي فتيلة الزبادي كلها عندي عامل رجولة ما في يوم متعالة بلا
شهاب زبادي يا عم فارس وابن فارس هو اديها كلمته مسموعة الغمنا في التراب مزروعة هي الزبادي يعني الدلوعة جهته تبقى ارض الكوارع الفرد التاني وجودها امان لاي شاب وجنتلمان الرئيس احمد عبد الرحمن مسا السنين ما ياخدش ثواني مسا السنين ما ياخدش ثواني ظلم الدهشة المخلص لزميله لو خصمه هيصورك هيشيله هنا الشعر عبدله ويديله اصحى المقاتل البر التاني مروان كسح فارس يجيها واي فرقه يحط عليها طلعتنا لو دوله نكفيها الفارس الذهبي مروان كسح اللي عادينا ما يشوفش صباح سيطرنا على كل الارواح المحترم يا محمد صلاح هتروح في زوله لازم تتفزع الرمل فيها رجلا وطلعتها اسيا وشاي مصدر كارم القرد فارس زبادي ده كيان دباع في الجياب تحضر اشباح فرافير وزبادي يعني السفاح الشله ناس هيبقوا اموره مثال الكبير اصلي يا وجهتنا الدنيا هنا دايما محبتنا اللي سجاير كتير دايرتنا مثال الحاج محمد زبادي اولاد زبادي دول مصدر قوه مصدر تشرف بره وجوه على اي حد بتعمل النوه البرنس احمد زبادي يشرف اي حد رجوله ده الاداره والهيئه الاولى أولاد زبادي باشوات مسؤولة مثل الباشا فتح زبادي شارع السلمة ده أفخم واجة الضهرية صعبة المواجهة طلقة هنا مش صعب علاجها شارع الترعة والمحروسة كوبري الناموس دي كلاشتية الرمل فيها دولة ومدورية الشغل هنا خارج التغطية أخصمنا في الصناديق محبوسة مع حولو بيكا واقف التنطيط وميسرة جن العفاريت بيكو الداخلية وده المميت امين واصل في السيت كابتن حرم على الاداره انت الاداره والحل بسيط مثل ابو شيكا اصلي يا ادارتنا انت النزاهه وانت التخطيط كتب كلامنا الشعر الفاجر عشان تزاولوا بجيب ديناميت عشان تزاولوا بجيب ديناميت www.dj-figo.com